صدك جذب، هسه منو على الباب؟ منو على الباب؟ احكي، ترى ما بي حد اروح افتح الباب ويطلع ما حد. خل افتح الباب. ها بابا، شلونك؟ طلعت انا على الباب، صار لي ساعة احكي ويا صديقتي. اي مال ثول ما تحجين. بابا، والله اليوم كان كلش متعب، شو صار بقلي. هسه انتي شو، تعاي سوي لي تمن وفاصوليا، كلش مشتهي. وترى انا تو جيت من الدوام كلش تعبانة. تمن وفاصوليا كل يومية، وين مطين بطننا بيها؟ شو السالفة؟ حتى بطننا صار عبالك كرش حامل. اهو قامت تباكي، تقومي لو يلا تقومي. هسه ما اريد تمن وفاصوليا، سوي لي تمن وحمص. جزت روحي من عندها، كافي. شنية انت تخلين الواحد لو مشتهي شي تلعب روحي. يلا دا روحي سوي روحي، لا هكذا تتباكين. اللهم صل على محمد وآل محمد. على كيفك، يلا رايحة اسوي. سمر، ترى انا راح اطلع برا شوية اشتم هوا. خوش بابا، يلا عادي براحتك، اطلع على ما اسوي الغدا وارتاح اصيح لك او اخابر عليك. هيا الله، شوف ابو حمزة صاير عبالك دبر رماش. ها ولك ابو سمر، راسك مصالح صاير وحلقك صاير شعرضة، خوب البلوزة مالتك واصلة السابع جار. شوف نفسك كأنك سبايدر مان بكرشك، ايدك عبالك عيد فيل. الشاقة وياك، ايش مالك ما تشاقة؟ استغفر الله، هسه يطلع واحد يشوف هيك شهرة. يلا ولو زعجناك، يلا مشي مشي، تكبر وتنسى. فك ذبح الطلي وخرفان. هذا الرجال معجز، ايش ماله يباوع؟ خل اروح، خل احاكيه. انت المخرف، انت جاي تشوف لو لا؟ اي بنتي جاي اشوف، ايش بيه؟ ايش مالك يباوع على الرايح والراد؟ خلي عينك بالقاع احسن لك. امشي بابا امشي، هسه يا محاكيك يا يباوعلك اصلا. شبيه يا عمي؟ 2000 شخص يتمناني، مو نفسك عجيز وراس مصلع. هاي نسيت احاكيك، انت واحد تعكر المزاج. اسم الله، في هالوقت مشيطنة. اهو هسه انا زين سويت خلص، حطيت الاكل بالثلاجة على ما يجي ابوي. خل اروح الفراس شوية.